ليه تضب قرشك بروح كرشك. إيه مين ما عاد يقنعني أنا أفوت مطاعم؟ اكل رهيب. يلا حيو الاخي اخي، نشوف شو هالاكل اللي عم يحكوا عليهم الشباب، لنشوف شو عنده. لحومنا ودجاجنا طازج ممتاز، دجاج محمر بالتبلة الخاصة، يضاف إليه الثوم والمخلل والبطاطا. هات لك وحدة. كباب مشوي على الفحم، مضاف إليه البقدونس والبصل المفروم والطحينة، ممتاز رائع. هات لك وحدة. شيش على الفحم طري ولذيذ مع تومية صوص مميز، كمان هات لك وحدة. فخارية الكباب الملفوف بشرائح مقلية من الباذنجان، طبوخة بالفرن. يا سيدي حط بالخرج إن شاء الله عمره ما حدا يرى. قال وفر، قال بيس كفوفك معلم وراعي ظروفك، فوت فوتك معلم ولا تطلع طلعتك. ولي شو طيبة. الله، ايه يا معلم، ايه الكلام جامد ولا حمودي إيه؟ رح فيها على الشوارع. جامد. اوف. طب يا عم اطلب لي بقى. اطلب اطلب الكباب والشيش على مسؤوليتي. ها. والله ربعي ليكيف على هالاكل. اوف والله الشيش نصيحتين مو نصيحة واحدة، والله شيء انو انو حتى الكباب مبين اساسا من الريحة. لازم جيب كل العالم لهون ليعرفوا انه المعلم معلم. هلا بده واحدة سيدي حط بالخرج. ابو حميد قلنا لك اطلب بس مو نص المحل. انا ما رضيتش اكتر عشان عامل دايت. قلت لي منيح اللي لحقت حالي. والله السندويشات فتحوا لي شهيتي، اما هيك كتير. خبز سخن وطبق سخن وبدون زيوت ومن دهنه سقيله. والله هذا الشاب اللي طلع قسما بالله بيفهم. يلا الضمير نايم نايمه معلم، كل واطلع ولا كانك عامل شيء. وانت عزيزي share لرفيقك وقول له تعال نيم ضميرك، خبره وقول له انه انت جاي على مطعم اسمه جمره، رح تاكل اكل انو انو لانه هو تحت اداره اسطى عاصي، رح تلاقيه بالرياض بشارع الامام الشافعي. وين ما وين، حياكم الله.